Nous sommes là pour livrer notre troisième match en éliminatoire de Coupe du Monde. Cette fois-ci, nous devons jouer contre le favori du groupe, qui est l'Égypte. L'Égypte est favori de notre groupe. احنا جايين بكره ناخد المباراه الثالثه في التصفيات المؤهله لكاس العالم. هنلعب امام المنتخب المصري اللي يعد المنتخب الافضل في المجموعه. بالحديث عن المنتخب المصري فاحنا خطتنا ليه ان احنا نعمل افضل حاجه عندنا، بالذات ان احنا عارفين ان المباراه مش هتكون سهله لان احنا بنلعب منتخب كبير زي المنتخب المصري. بنوسي سوا بو ديفري بونو ترازي ماتش دو لا كالفيكاسيون دو مونديال. نو سافون كي بون ليجيب سي ان غران ناسيون دو فوتبول اي سون فافوري. احنا جايين بكره وعارفين ان احنا هنلعب امام المنتخب المصري. المنتخب المصري بيمثل حاجه كبيره جدا في كره القدم ودي حاجه معروفه. احنا عايزين نظهر بكره قدراتنا وامكانياتنا ان احنا نقدم افضل ما لدينا، ان احنا نحقق نتيجه طيبه، وان احنا بكل روح لدينا واحنا لابسين تيشرتات منتخبنا ان احنا نلعب مباراه بكره، المباراه الثالثه في تصفيات كاس العالم، بكل روح ان احنا نحقق نتيجه طيبه. très très difficile. دايما في اي مباراه اقصائيه للتاهل لكاس العالم المباريات بتكون صعبه. مباراه بكره هتكون صعبه بالنسبه لجانبنا اكتر من جانب المنتخب المصري. المنتخب المصري بيلعب على ارضه فده اكيد عنصر قوه. احنا بالنسبه لنا هنقدم افضل حاجه ممكنه علشان نحقق نتيجه طيبه، ولكن المنافسه ستظل مستمره مش بس بنتيجه مباراه بكره، لسه في ماتشات اخرى هتتلعب هنقدر برضو نقدم فيها حاجات كويسه. Bon, nous n'avons pas cette information. هو بيقول لك انت عندك معلومه ان حارس منتخب بوركينا مصاب. احنا مش عندنا المعلومه دي، الحارس بتاعنا مش مصاب. هو حابب ده سر، هو مش حابب ان هو يقوله بالنسبه له. هو كله هيلعب بكره على ارض الملعب وبكره هيظهر السر ده قدام الناس كلها. Stade, il y aura beaucoup de supporters dans le stade. On sait très bien que le stade du Caire dans l'Afrique, c'est quelque chose qui fait peur pour les autres compétiteurs. Qu'est-ce que vous en pensez concernant les supporters qui vont être demain dans le stade? Donc, il y aura peut-être 80 000 spectateurs demain pour pousser l'Égypte, mais nous, nous allons jouer notre football et nous serons à l'aise. هو اولا بيشكرك على السؤال، بيأكد ان هو تابع النهائيين اللي اتلعبوا مؤخرا على استاد القاهره سواء نهائي الكونفدراليه او نهائي دوري الابطال، وشايف انه كان الحضور الجماهيري حضور رائع جدا. هو تابع واثنى على الحضور الجماهيري. هو عارف انه بكره هيكون في بنتكلم في حوالي 80,000 جمهور، عدد من الجماهير متواجد بكره في الاستاد، ولكن ده مش هيأثر فيهم. هم جايين كدوله بوركينا يلعبوا الماتش زي اي حد بيدخل اي منافسه هيكون متعود انه هيكون في ضوضاء وهيقدروا ان هم يتعاملوا معاها.